بسم الله الرحمن الرحيم. دكتور محمد خفاجة، ماجستير التركيبات الصناعية. احنا بنشرح مع بعض دلوقتي شابتر 2 في الدنتال ماتيريال سنة تانية أسنان الترم الأول. شابتر 2 احنا من الشابتر 1 اتكلمنا عن الميكانيكال بروبرتيز اوف ماتيريال اللي هي الكمبرسيف سترينث والهاردنس والدكتيليتي والماليابيليتي، اتكلمنا عنهم. طبعا احنا لما نقول ان الخاصية معينة موجودة في مادة من مواد الأسنان أو أي مادة في الطبيعة، ونقول المادة دي أكتر من المادة دي، يعني إيه المادة دي الكمبرسيف سترينث بتاعتها أكبر من المادة التانية. يعني المادة دي بتستحمل حمل عليها أكتر من غيرها. طب هل في ميجر طريقة؟ يعني لما أقول المادة دي أطول من المادة دي، في ميجر، في مقاس، بجيب مسطرة وأقيس نفس الثيكنس بتاعها ونفس القطر بتاعها، ونقيس نقول دي أطول من دي بكذا سنتي. فكذلك الميجرمنت للسترينثز بتاعت والتنشن والديفورميتيز واي خاصيه ميكانيكال للماتيريال ده لنا ميجرز معينه بنقيس بيها الكلام ده. نقيس الخواص الميكانيكيه للمواد. Chapter 2. Different testing methods for various properties of dental material: compression testing, deformation testing, flexure strength measuring. Compression testing. Compression testing is a very common testing method that is used to establish the compressive force or crush resistance of a material and the ability of the material to recover after a specified compressive force is applied and even held over a defined period of time. Compression tests are used to determine the material behavior under a load. The maximum stress a material can sustain over a period under a load, constant or progressive, is determined. يعني بالنسبة للكمبرسيف سترينث بنشوفه من المادة دي، خاصية دي عندنا سبيسيمن أو سامبل، وبنقيس عليها الكمبرسيف سترينث بتاعتها، فبنحمل عليها لود وبنشوفها عند أي مرحلة بيحصل لها بريكج، ونقول إن هي الكمبرسيف سترينث بتاعتها تقدر تتحمل لود مستمر عليها إلى لود مثلا هنحطهم عليها كام كيلو، لحد نزود كيلو نزود كيلو نزود كيلو عند مثلا 10 كيلو في سبيسيمن معينه لها مواصفات معينه، سمك وثيكنس ومقطع. نقول انها بتحصل لها انهيار بعد كده، يبقى الكمبرسيف سترينث مثلا بتاعها 5 كيلو بير سنتيمتر مربع، الحمل اللي تقدر تستحمله. ده تيست للكمبرسيف سترينث بتاعتنا. وطبعا احنا بنعمل التست دوت برضو بنشوفهم هل المادة دي بيحصل لها ديفورميشن، يعني زي قلنا الماليابيليتي والدكتيليتي، لو فضلت ضاغط عليها هل هي بتغير في شكلها ولا بتفضل محافظة على شكلها عند نقطة معينة يحصل لها بريكج وتتكسر، يعني تفضل محافظة على شكلها وتتنى معايا وبعدين تتكسر. في مواد تانية تكون فيها بلاستيسيتي يعني قابلة للديفورميشن، زي الصلصال، بضغط عليه هو بيبقى كومبريسد معايا ويستحمل، بس بيحصل له ديفورميتي بيرمننت، يعني اشيل من عليه الضغط يفضل مضغوط عليه. فالديفورميشن تيست ده تيست بنحطه حمل على السامبل اللي احنا بنختبرها، وبنشوف هل بيحصل لها ديفورميشن بيرمننت ولا بتحصل لها ريكفر لشكلها. يعني لو انا ضغطت على صلصال بايدي، الصلصال دوت هيحصل له بيرمننت ديفورميشن، لكن لو ضغطت على حاجه الاستيك يعني اي رينج رابري وضغطت عليها هيحصل لها ديفورميشن، اشيل ايدي ترجع تاني للشكل الاصلي بتاعها. Determined. Deformation testing. Deformation testing evaluates the effect that load has on the shape of a sample. It is the measurement of a sample material to withstand a permanent deformation or the ability of the sample to return to its original shape after deforming. Deformation is measured as the percent change in height of a sample, under a specified load, for a specified period of time. A spring test is a type of deformation test where a spring is compressed to an L1 and L2 height and the load measurement is taken at each point and compared to a specified load. Spring rate can be determined.
Ball punch deformation is used to evaluate and compare the formability of metallic sheet material used in production conditions and is used for materials with thicknesses between 0.0008 inch and 0.080 inch, 0.20 millimeters and 2.00 millimeters. Measuring, the flexural strength would be the same as the tensile strength if the material were homogeneous. In fact, most materials have small or large defects in them which act to concentrate the stresses locally, effectively causing a localized weakness. When a material is bent, only the extreme fibers are at the largest stress, so, if those fibers are free from defects, the flexural strength will be controlled by the strength of those intact fibers. However, if the same material was subjected to only tensile forces, then all the fibers in the material are at the same stress and failure will initiate when the weakest fiber reaches its limiting tensile stress. Therefore, it is common for flexural strengths to be higher than tensile strengths for the same material. Conversely, a homogeneous material with defects only on its surfaces, example due to scratches, might have a higher tensile strength than flexural strength. If we don't take into account defects of any kind, it is clear that the material will fail under a bending force which is smaller than the corresponding tensile force. Both of these forces will induce the same failure stress, whose value depends on the strength of the material. Flexural testing is used to determine the flex or bending properties of a material. Sometimes referred to as a transverse beam test, it involves placing a sample between 2 points or supports and initiating a load using a third point or with 2 points, which are respectively called 3-point bend and 4-point bend testing. Maximum stress and strain are calculated on the incremental load applied. Results are shown in a graphical format with tabular results including the flexural strength, for fractured samples, and the yield strength, samples that did not fracture. Typical materials tested are plastics, composites, metals, ceramics, and wood. Chapter 3. Adhesion. طبعا الفلكتورال سترينث ديت قوة البندنج، يعني في مواد تسمح لنفسها انها تنثني وعند نقطة معينة يحصل لها فراكتشر. والكلام اللي كنا بنتكلم فيه من شوية ان لو السطح بتاعها كان فيه سكراتشز، السطح بتاع السامبل بتاعنا فيه سكراتشز، فده اما يكون نقط ويكنس تخلي السامبل تتكسر بسرعة اثناء ما بنعمل لها بيندنج او بنتنيها، وفي تديها قوة وتسمح لها انها يحصل لها بيندنج اكتر. طبعا الكلام ده البيندنج سترينث دي او فلكسورال سترينث، قوة الثانية او قوة المادة عندما تتعرض للثانية انها تنتني، دي بتهمني في حاجتين. بتهمني في حالات الميتال واير اللي احنا بنستخدمها عشان نعمل بيها الكلاسبس مثلا. فالكلاسب بتاعي انا بجيب واير كروم كوبلت او ستينلس ستيل واير ونتنيه عشان نعمل الكيرفيتشر بتاع الكلاسب او المشبك بتاع الطقم. فلازم المادة اللي معايا يكون عندها فليكسورال سترينث قوية، بحيث انها تسمح لي ان انا اتنيها ويحصل لها ديفورميشن وتفضل ثابته على الديفورميشن او الشكل اللي انا برسمه عليها، على اساس تديني شكل الكلاسب من غير ما يحصل لها فيلير، من غير ما يحصل لها انها وانا بتنيها تنكسر معايا، اللي هي زي الحديد المطاوع والحديد اللي هو فيه نسبة كربون زيادة. الحديد المطاوع ينثني معايا ويسمح ان هو يتشكل، لكن في الحديد نسبة الكربون عالية فيها لما تيجي تتنيه يتقطع، اللي هو الحديد الصلب. طبعا الكلام ده يهمني في الأورثودونتيك وايرز وأورثودونتيك شغل الأورثودونتكس كله، والسبرينجز اللي بتستخدم اللي هي السوست اللي بتستخدم في الأورثو، والواير اللي بيستخدم، وفي البارشل دينشر اللي هي الكلاسبس اللي بتستخدم فيها. أشكركم وأشوفكم في شابتر 3 إن شاء الله.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.